السلام عليكم، صباح رباح والخير والبركة. سمعوني يا الخوت، كاين واحد الخبار زوين على الدعم ديال هاد السيمانة. اولا دعم الكسابه، هاد السيمانة طلقت الدولة الشطر الثاني ديال الدعم المباشر الخاص بالكسابه. اللي عنده النعجه ولا المعزه راه كاين دعم غادي يبدا يتصرف باش الكساب يشري العلفه والنواره والتبن وباش يعمر الزريبه. غير وجدوا الوريقات، راه اللجان غتخرج باش تراقب. ثانيا خوتنا صحاب النقل، راه كاين دعم استثنائي خاص لصحاب النقل المهني بدا في هذا الاسبوع باش يخفوا عليهم الغلا د المازوط، وباش الخضرة والسلعه وال transport يبقاو في الثمن ديالو وباش ما يزيدوش على الناس. ثالثا الدعم المباشر للاسر، تذكير يا اهل الخير، راه الزيادة ديال 2026 وصلات ل 300 درهم للدري للثلاثه الاولين، واقل حاجة في الدعم هي 500 درهم اللي ما عندهمش الدراري. اللي عنده شي وريقه في السجل يمشي يكملها، الله يجعل البركة في الرزق. خوت دير j'aime وبارطاجيو الفيديو وشكرا.